ويلي قالت لك الا جات عندها غتقطع ليها رجليها وترجعهم ليها كفته. واش انتي ما عيتيش؟ ما بغيتيش تدخلي سوق راسك؟ انتي اش هادشي كتزيدي فيه الشريفه؟ راه واقيلا كتصعبي راسك، راه عيقتي، راه عيقتي بزاف. انتي صيفطتي هو الحبس، صيفطتي الراجل الحبس، كتحرضي في البنات خارجين دايرين الشوهه. او غيت غنعرف واش انتي ما عندكش الكبده اختي؟ انتي ماشي شي مرا مشدود لها رجلها في الحبس، لا علاقه. واش ما عمرني ما شفت انا مرا مشدود لها رجلها في الحبس وخارجه ماكيه، خارجه مقاده، غاده تجمع لي كتجمعي في الكواش وكتهضري على خاطرك، كتمي غادا للحبس ماكيه مزيره على دوك الفخاد، مقاده ومصايبه، وغادا تزوري، انت غادا تزوري راجلك في الحبس. باينة عليك انت راجلك مشدود في الحبس، وانت جعرتي ملي تشدوه في الحبس وجاتك الدودة وليتي تنغلي تنغلي. عرفت شنو هي ولا جاتك الدوده؟ العجوزة اللي كخارجه كتبكي على ولادها. ونهار الاول حضي ولادك، نهار الاول انت كنتي كتزعمي فيهم، انت كاملة كنتي خارجه مقابله مع السعاد، خارجه سحاره، سحرتي لينا، درتي لينا ما مزياناش، هاد السيدة رجعتيها ما كتسواش، ما خليتي ما حطيتي فيها، ما خليتيش شي حاجة اللي ما حطيتيهاش في السعاد. مشعوذه كتخرج مورا رجلها. ملي انتي ولدك كانت فين النفس وهي كتخرج مورا رجلها؟ فين كانوا دوك الكتاف عندو اللي كانوا باردين وبارد النفس؟ راه بنتو سكتات تعيات وقالت لك بابا نفسه باردة. الراجل اللي ما يموت على بلادو وعلى ولادو ما كيبقاش راجل، وماشي راجل. الراجل اللي كيشوف بنته تغتصبت وساكت وما قادر يدير والو ماشي راجل. على ولادنا نموتوا ولا نعيشوا. سمعتي انت اللي دابا خارجه كتبكي على اللي كيبكي، على اللي مشدود ليه في الحبس كيشعل التليفون يجلس يصور في فيديو. سيروا الله يمسخكم يا ولاد الحرام، سيروا الله يمسخكم. هازين نتوما الهم وبقى فيكم السيد مشدود. دويو، بقى فيكم السيد مشدود، نتوما اللي جالسات ماكيات وخارجات وتصوروا في الفيديوهات، والعجوزه تا هي درتو لها داك التبوحيط حتى قرب يسالي الفيديو عاد دارت لكم على ديك امو. حتى كاين شي ام غادا عندها الخاطر تصور بالتليفون ولا مشدود. بغيت نعرف شي الامومة اللي ولات كتهضروا كتقولوا ليها، اللي كتهضروا وكتقولوا لك حسوا بها حتى هي الام. واسمحي لي يا اختي، سمحي لي، راه خرجتي على السيطرة. نطو هاد السيدة بغات تدخل غير بخيط ابيض، بغات تدخل كاع القنوات كانوا ضدكم ولاو معاكم وتدخلوا بخيط ابيض والصلح عادي. اي واحد بقى فيه الحال وما بغيناش هاد الفتنة اللي ناضت عندنا وهاد الشوهه اللي تشوهو وكلشي تشوه، واحد الشوهه اللي حشومه وعيب، عيب، عيب بزاف. ان هذيك الجدة اللي شرفت راه هي اللي خاصها توريكم العقول، وهي اللي خاصها توري اللي نتوما مازال بنات صغار، نتوما مازال بنات صغار. ما غنلومكمش، غنلوم هذيك العقروشه اللي كانت كتشوف كل شيء وما كتهضرش معاكم. ما هذيك مرت الاب، هذيك رجيه باش دوز غير سويعات ودي هذيك المونيكا اللي ولدات وتمشي بحالاتها، هذيك ما بيها لا راجل ولا حتى شي حاجة. هذيك راه ما هازه الهم لا ليكم ولا الراجل، راه جايباكم راه جالسين معاها غير باش تخدموا عليها، تعسوا عليها واحد شوية، ونهار اللي تقضي حاجته وتجمع فلوس ادسنس غتقول لكم bye bye بسلامه عليكم. ايوا سيروا ديك الساعة قلبوا شنو غادي نديروا. راه حقا قال لك مراهقة، لا سمحي لي، حنا راه انا تزوجت صغيرة، حنا كلشي تزوجنا وحنا صغار. راه تزوجوا البنات على 15 عام، 15 عام تزوجوا البنات وحملوا وولدوا. هذيك راه ما بقاتش صغيرة، قدهم تزوجوا وولدوا كبروا جيل اللي جالسين حقا صغيرة مراهقة. المراهقين هما اللي حالين فمهم فيكم، سمعتي؟ المراهقات هما اللي حالات فمهم فيكم، وانتوما ما عندكم حتى ذنب. الذنب كيرجع لهذيك السريعة اللي مخرجاكم دابا كتعاطوا وباغا تخرج عليكم وتدمر لكم حياتكم. هذيك ما غتزيد تدمركم، عاد غادا تزيد بحالاتها، الله ياخذ فيها الحق. سمعتي؟ راه الناس ما عيطوا لكم وتحرقوا عليكم وقالوا لك بغات الصلح، بحال هاد الاخت حورية قالت لكم بغات الصلح. يعني. السيدة قلبها حنين، واخا الانسان كتخاصمي راه خوك كتخاصمي معاه وكتصالحي معاه، واخا كان ضدك، ولكن ملي شافت داك الشيء ما بغاتكش تبقاي دير في السخط، حيت المسخوط ما عمرك ما تعيشي معاه مرتاحة وما عمرك ما تفرحي ليه. الرابح من الوالدين والخاسر من الوالدين، والله ياخذ الحق في اللي كيشتت في هاد الناس.